لما هتمشي جوه الشارع هنا هتحس انك دخلت جوه فيلم ابيض واسود. مباني قديمة وبواكي بتحكي عن زمن فات. ولما تبص لاسم الشارع هتفتكر الافلام اللي اتكلمت عنه، وهتفتكر راجل حكم مصر وهو واسرته سنين طويلة. احنا النهاردة هنزور شارع محمد علي، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا اول باول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا واللي رايحين فيها لواحد من الشوارع العريقة في مصر، وهو شارع محمد علي من هنا في وسط البلد. واحنا برضو رايحين لوسط البلد ولكن الأقدم نسبيا. حبيت بس ما أوريكم المسافة الصغيرة اللي بتفصل شارع محمد علي عن القاهرة الخديوية، وقد إيه المسافات قليلة جدا. احنا دلوقتي في شارع عبد الخالق ثروت، واللي هنخرج منه لميدان الأوبرا، ومن ميدان الأوبرا لميدان العتبة اللي بيبتدي من عندها شارع محمد علي. في كل رحلاتي في وسط البلد، واللي يمكن غطيت معظم أو كل شوارعها، في كل رحلة بيلفت نظري مبنى جديد. بحس قد إيه اللي صمم وبنى المباني والعمارات دي كان عنده إحساس عالي بالجمال. كل تفصيلة من تفاصيل البنى بتخليك يعني واقف كده مبحلق فيها، وتحس ان الموضوع ما كانش بس مبنى عبارة عن طوب تسكن فيه، لكنه كان يمكن لوحة فنية. ويمكن لو انت من سكان وسط البلد يعني هتحتار تنبهر بأني عمارة وأنهي مبنى، وهتبقى حابب انك تسكن في بيت عادي ولكن يكون قدامه العمارات الجميلة اللي يعني حضراتكم شايفينها معايا دلوقتي. يعني بالفعل بيكون شيء عجيب جدا. احنا لسه موجودين في شارع عبد الخالق ثروت، وزي ما قلت لكم احنا هنخرج من الشارع هنا على ميدان الاوبرا. والشارع هنا يمكن موجود فيه كمان محل جروبي اللي موجود على شمالنا دلوقتي، وهو من محلات الحلويات المشهوره جدا. اول ما هنخرج على ميدان الاوبرا هيقاطعنا يمنا وشمالنا شارع الجمهوريه الشهير، واللي بيبتدي من ميدان رمسيس وبينتهي في ميدان عابدين. وهنكون في واحد من ميادين مصر الجميله، وهو ميدان الاوبرا اللي يمكن مليان بمحلات بيع الاقمشه ومحلات بيع الادوات الكهربائيه والنجف والاباليك. ومن ميدان الأوبرا زي ما حضراتكم شايفين كده في وشنا على طول ممكن تطلع على كوبري الأزهر وتنزل على شارع الأزهر وانت رايح على الحسين، وممكن تدخل اللي جنبيه على طول ده نفق الأزهر وتطلع على صلاح سالم في اتجاه العباسية ومدينة نصر. دخلنا شمال وبقى على يمنا مبنى جراج الأوبرا، واللي تحته محلات كتير لبيع الساعات. وهندخل يمين من جنب الجراج، وقدامكم دلوقتي نادي السلاح المصري، وهيبقى على شمالنا اهو منزل لكوبري الازهر واللي موجود في الشارع هنا واحنا رايحين على ميدان العتبه. طبعا كمان موجود على شمالنا دلوقتي حديقة الأزبكية العريقة وحي الأزبكية، واللي كان ليه دور في إنشاء الشارع مسار حلقتنا النهاردة زي ما هنحكي كمان شوية صغيرين. احنا دلوقتي بقى داخلين على ميدان العتبة، ويعني أول ما بتوصل هنا بتلاقي الصوت ارتفع، وتلاقي الأرصفة والشارع نفسه مليان بكل حاجة. يعني دلوقتي في أشهر سوق في مصر. كلمة من الإبرة للصاروخ مش كافية للتعبير عن اللي موجود في العتبة. منطقة ميدان العتبة بشوارعه المتفرعة ودهاليزه مش ممكن تتخيل كم الحاجات اللي موجودة فيه إلا لو قررت يوم تنزل وتتمشى وتشوف بنفسك. شيء فعلا عجيب. لكن طبعا لو تم تنظيم الكلام ده في محلات حضارية ومنظمة الموضوع هيبقى أفضل بكتير، طبعا مع التزام بالاسعار. والاماكن دي تعتبر ملاذ للاسر الفقيره والاقل دخلا، مع ان والله في ناس مش من مستويات اجتماعيه مختلفه برضو بتلف في العتبه وبتشوف ان فيها حاجات مش موجوده في حته تانية. زي ما حضراتكم شايفين اتفرجوا بقى على جمال المباني الموجوده في العتبه. محتاج بس نشيل من عليها التراب ونعيد ليها شكلها وجمالها اللي طوته السنين. خلاص بقى موجود قدامنا اهو مسار حلقتنا النهارده، وهو شارع محمد علي الشهير. والشارع اللي على يمنا ده هو شارع عبد العزيز الشهير، واللي اول ما ندخله هتحسوا انه محتاج شويه اهتمام بالعمارات الرائعه جدا اللي موجوده فيه. تحف فنيه لكنها محتاجه ترميم ودهان، وهتبقى حاجه خياليه. على طول الشارع بقى هتلاقوا كنز من البيوت القديمه دي. شارع محمد علي مشهور بالبواكي الحجريه اللي موجوده تحت العمارات دي. واول ما تدخل الشارع المحلات اللي على يمينك وشمالك دي هي محلات الزنك وخراف، اللي هي عايز تعمل يافطه لبيتك او لمحلك، او عايز تعمل كروت شخصيه او نتيجه او اجنده. كل حاجه هتلاقيها متوفره في الجزء ده.
وزي ما بقول لك ارفع عينيك لفوق في الشارع، الجمال فوق اكتر بكتير من تحت. يعني نتمنى قدر من التطوير الغير مخل يحافظ على التاريخ وجمال المباني مع الحفاظ على جغرافية وشكل المكان. طول ما انت ماشي بقى هتلاقي مزيج ما بين محلات الخضار والفاكهة ومحلات بيع البلاستيك ومحلات بيع الاكسسوارات الموبايلات، لان بقى على شمالنا دلوقتي واحد من الشوارع المشهورة جدا وهو شارع العطار. وهتلاقوا هنا يعني معظم المحلات بتبيع الاكسسوارات الموبايلات. والجزء اللي على يمنا هتلاقوا فيه بيع الالات والادوات الموسيقيه بكل انواعها، وده بيتماشى بقى مع تاريخ الشارع القديم في صناعه النجوم. الشارع زي ما حضراتكم شفتوا بيبتدي من ميدان العتبة، ومن المفترض انه بينتهي في ميدان القلعة، ولكن من فترة اتقسم الشارع لحتتين. الجزء اللي احنا فيه على اسمه القديم شارع محمد علي لغاية ميدان باب الخلق، والجزء اللي من ميدان باب الخلق لغاية ميدان القلعة اتسمى بشارع القلعة. وده كان لينا رحلة مهمة جواه. شارع محمد علي من أهم شوارع حي الضرب الأحمر، واسمه طبعا بيرجع لمحمد علي باشا، وكان أول شارع مستقيم في القاهرة الحديثة. زي ما حضراتكم شايفين طول ما أنت ماشي هتلاقي مجموعة كده من الكنب والكراسي والناس اللي بتحمل خشب ومحلات الخشب، لأن يمنا وشمالنا الجزء اللي احنا فيه دلوقتي دي منطقة المنصرة المشهورة ببيع الأساس بأسعار مش معقولة. يعني حاجة زي ما حضراتكم شايفين كده، عدد كبير جدا من الخدمات موجودة في شارع محمد علي. شارع محمد علي اللي احنا فيه ده شهد تسيير أول خط ترام، وكان يمكن شارع الصحافة القديم. واللي خطط الشارع هنا كان المهندس الفرنساوي هاوسمان، وده اللي خطط شارع ريفولي في باريس. وشكل شارع محمد علي هو نفس طراز الشارع في باريس زي ما حضراتكم شايفين. برضو لسه ما زالت محلات الاساس الكتيره المنتشره هنا. شارع اللي على يمنا ده هو شارع شريف الكبير، واللي بيوصلنا لشارع عبد العزيز. شهرة شارع محمد علي الفنيه بقى بترجع لانه كان قريب من الاوبرا الخديويه اللي انشاها الخديوي اسماعيل، وكمان لانه كان قريب من منطقه الازبكيه اللي كانت مليانه بالمسارح الفنيه والقهاوي والاستراحات وكازينوهات اهل الفن والفنانين. ويمكن قربه كمان من شارع عماد الدين الشهير، واللي كان فيه سينمات ومسارح وكازينوهات كتير. كان معظم سكان الشارع من الفنانين، وطلع من هنا في الشارع عدد كبير من النجوم. ما ننساش فرقة حسب الله المشهورة واللي خرجت من الشارع هنا، واللي كان يعني موسيقي مبدع وحصل على البشوية من الخديوي اسماعيل. حيانا في الشارع كانت حياة صاخبة في كل بيت وفي كل وقت. في وقت من الأوقات كان خرج من الشارع هنا شكوكو وعمر الجزاوي وصالح عبد الحي وشفيق جلال وغيرهم من الناس. ومع الشهرة الفنية للشارع كان الشارع برضه ليه شهرة ثقافية مهمة، وده بيرجع للمبنى اللي موجود على شمالنا دلوقتي، واللي كان فيه دار الكتب قبل ما يتنقل للمبنى الموجود على كورنيش النيل. هنا كان الأدباء والفلاسفة والكتاب والمفكرين بيلتقوا مع بعض، وكان الشارع في قهاويه بيلتقي متعهدين الافراح والحفلات، وفي دار الكتب بيلتقي المثقفين. يعني شارع كان فيه تنوع مدهش فعلا. زي ما حضراتكم هنمشي بقى دلوقتي. المبنى اللي كان على شمالنا موجود فيه متحف دار الكتب والوثائق القومية. دلوقتي الشارع اللي على يمنا ده هو شارع حسن الأكبر، والشارع اللي بيقاطعنا بقى يمنا وشمالنا دلوقتي هو شارع بورسعيد، أو شارع اللي كان اسمه شارع الخليج المصري زمان. زي ما حضراتكم شفتوا شارع الحسن الأكبر ده هو اللي بيوصلنا لميدان عابدين والقصر عابدين، لكن احنا هنلف لفة صغيرة كده في الإطار المحيط بشارع محمد علي، وهنرجع مرة تانية ندخل على شارع حسن الأكبر نتمشى شوية فيه، وبعدين نرجع على شارع محمد علي في نهاية رحلتنا. المسجد اللي في نص الطريق ده هو مسجد الأمير يوسف أغا الحين، وهو مسجد عثماني، وزي ما حضراتكم شايفين هو موجود في منتصف الطريق بالظبط في الاتجاه اللي رايح في شارع بورسعيد على ميدان السيدة زينب، والاتجاه الآخر اللي رايح على الموسكي، وبعد كده بيروح على الأميرية والزاوية الحمراء. يعني بيعدي عدد كبير جدا من المناطق، وإن شاء الله هيكون لينا رحلة جوه شارع بورسعيد قريب. احنا لفينا كده وراجعين مرة تانية على ميدان باب الخلق عشان ندخل شارع تاني من الشوارع المحيطة بشارع محمد علي. المحلات اللي هنا دي معظمها محلات لبيع الأدوات الصحية. ولو كملنا شارع بورسعيد في الاتجاه ده زي ما قلت لكم هنعدي على شارع الأزهر والموسكي وباب الشعرية والظاهر وغمرة والزاوية والأميرية. الشارع اللي على يمنا بقى هو ده شارع القلعة اللي كان اسمه شارع محمد علي برضه لفترة طويلة من الزمن. والجزء اللي على يمنا والشوارع هنا مليانة بورش ومحلات بيع الرخام،
وبالفعل احنا موجودين دلوقتي في ميدان باب الخلق، والمبنى اللي على شمالنا ده هو متحف الفن الإسلامي، والشارع اللي جاي يمين ده هو شارع أحمد ماهر اللي بيدخلنا على منطقة تحت الربع والخيامية والغورية. يعني منطقة وشارع خيالي، يعني هحاول أكرر جولتي جواه قريب بإذن الله. لفينا بالفعل شمال بقى وهندخل من الشارع اللي في وشنا على طول، وهو الشارع اللي جنب شارع محمد علي اللي موجود على يميننا دلوقتي، وهو شارع حسن الأكبر، واللي يمكن اسمه حاليا شارع محمود سامي البارودي. شارع محمد علي اللي موجود على يميننا دلوقتي كان في أوله كده زمان مقابر كانت معروفة باسم تراب الأزبكية وتراب المناصرة، لكنها اتنقلت في وقت من الأوقات. هندخل مباشرة اهو بقى من شارع حسن الأكبر. عايز أقول لكم إن فكرة إنشاء شارع محمد علي بترجع لأن محمد علي كان عايز يعمل شارع يوصل ما بين مقر الحكم اللي موجود في القلعة وبيوت الأمراء اللي كانت معظمها موجود في الأزبكية. لكن الشارع ما اتعملش في عهد محمد علي، واتعمل في عهد الخديوي اسماعيل، واللي بدأ شقه سنة 1874، وكان المشرف على شق شارع محمد علي علي باشا مبارك. يعني موجود في شارع محمد علي عدد كبير من الحواري اللي بنعدي او اللي عدينا عليها فيها ورش لتصنيع الآلات الموسيقية، واشهرهم آلة العود. ورغم زي ما بقول لكم شهرة شارع محمد علي الفنية، لأن كمان الشارع كان ليه شهرة ثقافية مهمة عشان دار الكتب. زي ما حضراتكم شايفين في شارع حسن الأكبر بقى موجود على شمالنا دلوقتي سور قصر عابدين الجميل جدا، وزي ما حضراتكم شايفين قرب المنطقة كلها ببعض، سواء كانت القلعة مقر الحكم القديم أو قصر عابدين اللي مكان مقر الحكم في وقت من الأوقات. ودخلنا كده في شارع من الشوارع الجانبية اللي هتلاقوا معظمها كده محلات لبيع الأدوات الكهربائية، لأن احنا نعتبر في محيط شارع عبد العزيز زي ما حضراتكم شايفين. يعني زي ما حضراتكم شايفين بقى شكل البيوت القديمة اللي يمكن آثار الزمن واضحة عليها وضوح الشمس. المنطقة اللي احنا في رحابها النهاردة يمكن ممكن نقول ان هي كانت تقريبا هي القاهرة في وقت من الاوقات، ما بين مقر الحكم في القلعة واللي فضل كده سنين كتيرة، وبعدين زي ما قلت لكم اتنقل للقصر اللي كنا ماشيين من جنبه من شوية صغيرين في عهد الخديوي اسماعيل، وفضلت مصر تتحكم من القصر ده لغاية سنة 1952. زي ما حضراتكم شايفين احنا ما زلنا في شارع من الشوارع المحيطة بشارع محمد علي وشارع عبد العزيز، وشايفين بقى العربيات النقل اللي بتنقل الأدوات الكهربائية، وشايفين اختلاط الأحياء وقربها من بعض وتميز الأحياء دي يعني بمميزات متشابهة كده، يعني من حي الضرب الأحمر لحي عابدين للقلعة للجمالية للسيدة زينب. يعني شيء فعلا ممتع التمشية في الشوارع القديمة دي، واللي كل بيت وكل حجر وكل ناحية وناصية ليها حكايات بتحكي عن زمن فات، بتحكي عن زمن يعني لسه أهل مصر الطيبين بيكتبوه من عمرهم وذكرياتهم وحبهم وعشقهم لأحيائنا القديمة اللي لسه ما زالوا حابين إن هم يسكنوا فيها. احنا خرجنا بالفعل كده على شارع شريف الكبير، وانت عايز اقول لك انت لو تخيلت انك لو نزلت وسط البلد محتاج تشتري او تصلح اي حاجة، فانت مش يعني هتلف الا في مربع مساحته يمكن 2 كيلو في 2 كيلو كده ما بين وسط البلد والعتبة وشارع عبد العزيز وشارع محمد علي وعابدين والسيدة. كل حاجة هتلاقيها، تقعد على قهوة بلدي وتاكل في مطعم من المطاعم الشعبية المنتشرة هنا، او حتى تقف تاكل على عربية فول. يعني تجربة متهيالي في ناس كتير ما جربتهاش، ادعوكم تجربوها. طعم الفول بتاع العربية مختلف فعلا عن طعم الفول في المحلات. وزي ما حضراتكم شايفين احنا رجعنا تاني لشارع محمد علي، وعايزين نقول كمان ان النزول هنا هيكون رحلة ترفيهية وتاريخية بين الآثار الإسلامية والقبطية، ما بين قلعة صلاح الدين والمتاحف المنتشرة هنا. كفاية بس التمشية في الشوارع دي وتتفرج على شكل المباني والمحلات. يعني اتمنى المكان بس زي ما قلت لكم يحصل له عمليه تطوير ويرجع ليه شكله وجماله القديم. زي ما حضراتكم شايفين احنا رجعنا بالفعل على شارع محمد علي، وطالعين مرة تانية على شارع بورسعيد، وهندخل يمين مرة تانية من شارع حسن الأكبر.
ومن شارع حسن الأكبر هننهي رحلتنا اللي كانت موجودة في واحد من أعرق الشوارع وواحد من أشهر الشوارع اللي يمكن كلنا عارفينه بشكل كبير. دخلنا بالفعل لشارع حسن الأكبر، وأتمنى إن رحلتي النهاردة اللي كانت موجودة في الشارع العريق ده تكون عجبتكم، وتكونوا عرفتوا حكاية الشارع ده بشكل كبير، والرحلة تكون عجبتكم. وأتمنى لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس واعمل لايك للفيديو. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، شيء مهم جدا عشان الفيديو ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.